وهي وصينا على اللحمات والشحمات وكل شيء، من شان شو؟ بكره بيقوموا شطورين هي وحماتي اللي هي حياتي. خسروا اخي، هلا لو ما خسرانين كانوا اليوم قاعدين بالمطعم وعم ياكلوا وعين الله عليهم. مزبوط ولا مزبوط؟ مزبوط. غسلها لحتى اجيب لك الأغراض. احلى شيء فيه بقول لهم مزبوط ولا مزبوط؟ مزبوط. مزبوط. يعني حاططهم تحت الامر الواقع على جميع الاحوال. انا اللي بغسل، اعطيني مريولي. وين مريولي؟ يا عيني عليك يا ريتشارد. اعطيني سلاحف النينجا. ايوه. بدك تاكل من هون، ده خسرك من هون. لا لا حبيبتي، هلا بنقعد بنلعب بيكون استوى. قديش بدهم مني؟ ما بدهم كثير بالهواء على فكرة. قديش بدهم؟ 15 دقيقة بيكون. والله. ايه. يا اختي. لا تروح تدرجني عليها الله يخليك. ها؟ اوعى تدرج عليها. عجبتني والله. يا عمري انا. هلا اسمعي. شو؟ بس دقيقة. ما منظفهم مزبوط، مبين من ريحتهم بفطسوا. دقيقة ما شوي. مغسلهم. ايه. لا لا الهواء ايه ما بصير اثنين فوق بعضهم. لا، حطي لي اياهم بالفرن مديهم، الله يخليك. كلها دوق؟ ها؟ ما رح كتر. عن جد ريحتهم بتفطس ولا مزح؟ ماله. اوه. عم بيعملوا نصهم. والله ما مغسلهم. هذا منظفهم فاتح ومنظف، لكن شي مخيطه بالزيت. يا عيني عليك يا ابو. لا يغلطون هذول، نصهم نصه قشر والله. يا ما تطلعوا هيك عليهم، ما فيهم كثير. عن جد ما فيهم كثير. لا انا ما بشرب سماك يا عمري. يا حبيبي يا حياتي يا عمري. طلع عيونه. خلص ريتشو. شوف عيونه. لا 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 لا. شوفوا عيونه للروبيان. ما تنقطي بالارض ريتشو، اتركها اتركها لدانا. شايفين عيونه؟ هذول عيونه. ريتشو عبيت لي الدنيا. لا ما نزل. هاي ما يخوف منه. ما يكوف على هذا ما يكوف، هذا مدام. ما يكوف، بس هذا فوبيا بس هيك بعرف انه ما يكوف. هاي شو اكلت منه بالمطعم؟ ها؟ لانه بده خل؟ ما بده خل، بس بينظفوا اكثر يمكن بعقموا. هاتي خل لقلك. ضيق شوي. يعني قلت لي ليش ما حضرتي الغرس هذا يا عمري؟ حضرتيهم؟ يا عيني عليك يا بنتي. ما شفتهم معقول؟ ايه ما هو مغسلهم. ما هو مغسلهم حضرة جنابه. خل بالمرة ما في. ما في خل؟ لا جبنا هلا. جبنا بس انه فكرت انه على فكرة انت دقتيهم وكانوا طيبين يعني، بس حبيت اخبرك. بس بدون هذا الشكل. رح تاكلي يعني هاتي. لا. هلا رح تاكلي برجع بس. هلا اللي نقالي اياهم برا والله غير شكل، بس اللي جوا ياه شايفه ايه؟ عم يطلع منهم شو اسمه هذا داير داير حبيبي، اعطيني شيء غير هاي. داير داير شو داير داير بربك لا تطرطش، ما تزنخ الدنيا. كيف الملح؟ حبيبتي انه ما يتزنخ بده يتزنخ، يعني هذا سمك بالنهاية. اخ يا رب. هذا حضرة جنابه عنده هنيك ايه هدول شو اسمه؟ بتعرفي شغله؟ انا عم فكر قص هدول. عن جد قرف. قص هدول اه؟ لا لا خلص نضج ما في شيء حبيبي. ليك بس هدول. طيب انت هيك ما رح تاكل، بس بدي اخذ حجم. ها؟ ما بصير، ما فيني حبيبي، لازم افكهم محل شو اسمه؟ عرفتي؟ لا مو مي وسخة، شو ترجع تحطهم؟ لك هلا برجع ياي. انتوا بتعرفوا شو انا عامل لكم؟ شلون تنظفوه؟ جيبي لي يا ولدي. انا قلت لكم ليش ننوش عم تقرف من شو؟ هو هذا المفروض عنده يتنظف. عرفتوا؟ تنظيفه سهل، ما بده شيء. شوفوا هذا هون، شايفينه هذا الاصفر جوا؟ شوفوا، شفتوا شو طلع منه؟ شفاف مثل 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 الايبوكسي. والله مثل الايبوكسي. حبيبي شيلهم من المي، المي. عرفتوا؟ بس ما بده شيء، بس عملوا له هيك، ها طلع هو هذا الاصفر ما بصير يضل. استفرغتوا ولا لسه؟ طمنوني عنكم.